السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بجميع الإخوة والأخوات في هذا الفيديو ديال اليوم، مرحبا بكم جميعا. اليوم جبت لكم واحد الفرصة، واحد الأرض فيها 500 متر، فيها واحد السكن صغير، بيت وكوزينة تقريبا، داخل ليه الماء والضوء. يدخلو مول الدار اللي غادي يشريها دابا بثمن جد مناسب، ثمن 13 مليون. هادي واحد الأرض فيها 500 متر، فيها واحد السكن صغير اللي هو عبارة على بيت وكوزينة وداخل ليه الماء، وهذا اللي غادي يشريها غيدخل ليها الضو سميتو. وهاد البقعة جات ما بين بن سليمان وبوزنيقة، كتدخل ب2 كيلومتر كودرون، كتبقى لك واحد 500 مترو كتدخلها piste، كاين واحد الغابة شوية تما وكتلقى ديك البقعة. فهذا هو الثمن. ال métrage ديالها 500 مترو، فيها دار صغيرة عبارة على بيت وكوزينة و داخل ليها الماء ديال الشركة، وهذا اللي غادي يشريها خص يدخل الضوء. والموقع راه جميل جدا كما قلت لكم، ما بين بن سليمان وبوزنيقة. كدور لا كنتي غادي لبن سليمان وبوزنيقة كدور ليها على يدك اليمين، كتزيد 4 كيلومتر، كدور على يدك اليمين كودرون، كتزيد 2 كيلومتر كودرون، كتبقى لك واحد 500 متر كتكملها piste، كاينة واحد الغابة تما شوية. الأرض الموقع ديالها جميل كما قلت لكم، 500 متر، فيها سكن صغير هو عبارة عن بيت كوزينة، داخل ليها الماء. انت ما عليك غير تدخل الضوء وتسكن مع راسك. ديرها اللي بغا يديرها يفوج فيها مرة مرة، أيام العطل أو لا السبت والحد ولا. الموقع رائع، واللي بغاها مرحبا به. كما قلت لكم الثمن 13 مليون، ال métrage ديالها 500 مترو، فيها سكن صغير عبارة على بيت وكوزينة، داخل ليها الماء و الضوء غيدخلو هاد السيد ولا السيدة اللي غادي تشري هاد المحل. و كما قلت لكم اللي بغاها بالثمن 13 مليون، واللي بغاها يتصل بنا ان شاء الله. وتهلاو لي في راسكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.